عسلامة ومرحبا بكم في الفيديو هذا عنا كور شيمي دونك تلامذة بروميير اني سكوندير أولى ثانوي شابيتر هو لا ماتيير كنا وصلنا للبارتي هذي ستركتور دو لا ماتيير à l'échelle microscopique درس اليوم هو موليكول اي ايون بولياتوميك دونك شنو هي الموليكول؟ الموليكول هي اسامبلاج الكتريكمون نوتر داتوم عدد لي زاتوم هذا نسميوه اتوميسيتي دونك يقولك اعطيني لاتوميسيتي دو الموليكول معناتها باش تكتب النومبر داتوم الموجودين في الموليكول هاكي يكونوا لي زاتوم ديفيرون راهو عندنا كور بور كومبوزي كان يكونوا لي زاتوم ايدونتيك نتحصلوا على كور بور سامبل باهي لهنا عندنا عدد معين دي زاتوم يكونوا مربوطين ببعضهم نومبر داتوم ليي انتر او كان يكونوا نوتر يعني المجموعة دي زاتوم تكون نوتر راهي هيك موليكول هذا تعريف طريقة أخرى يعني مختلف على التعريف هذا لهنا الموليكول هي entité chimique électriquement neutre composée d'un nombre d'atomes liés entre eux يكون عندنا ion polyatomique donc هي entité chimique électriquement chargée formée par un nombre d'atomes liés entre eux. شفنا نفس التعريف موليكول ion polyatomique لهنا الفرق بسيط اللي هو لهنا فما نوتر لنا شارجي هكا يعني تقول تحفظ كل واحدة وحدة تحفظهم في نفس الوقت دونك باش نقراو كيفاش نقراو كيف الموليكول est une entité chimique électriquement neutre composée ou elle est formée par un nombre d'atomes liés entre eux. L'ion polyatomique هو entité chimique électriquement chargée composée ou elle est formée par un nombre d'atomes liés entre eux. فرق هنا عنا نوتر وهنا عنا شارج سي تو باهي هنا عنا كيلك فورمول دو موليكول والموديل كومباكت موديل éclaté دونك مثلا الموليكول او هي H2O فيها دو اتوم هيدروجين هيك H2 هكا عنا الدوائر هذم بالابيض هيكم هيدروجين والاحمر هذه الاكسجين دونك هيك دو اتوم هيدروجين اتوم دوكسيجين لهنا حبينا نوضحوا الفرق ما بين الموديل كومباكت والموديل اكلاتي دونك شوفوا الموديل كومباكت لاحظوا اللي كلهم يكونوا لاصقين في بعضهم لي زاتوم في الموديل اكلاتي نحاولوا نظهروا لي ليزون انتر لي زاتوم هيك الفرق باهي مثلا في الموليكول دو قلنا الفورمول هي قولك اعطيني لا فورمول ديال الموليكول يعني اش تكتبلو هذا تكتبلو مش متكونة دي زاتوم والارقام هكا H2O CO2 CF2 دونك فوالا ال H2O هذا الموديل كومباكت هذا الموديل éclaté هنا بلان كودي دونك لهنا ديوكسيد دو كربون CO2 نشوفو بعضنا دي أكسيد دي جاي من دو معناتها وأكسيد أكسجين جاي دونك دو أتوم d'oxygène والكربون هيك CO2 فوالا أولا هنا عنا هذي أتوم كربون والهنا لي أتوم d'oxygène هذه هي الموديل كومباكت هذا الموديل éclaté هنا لينيير جيومتري لينيير دي كلور دي قلنا يعني دو كلور هو الكلور اللي هو Cl شفناه قبل دونك دو Cl هاك نحطو Cl نحطو دو يعني دو اتوم دو Cl يعطيونا ديكلور الموليكول ديكلور الموديل كومباكت هكايا والموديل éclaté فوالا هاك ظهروا ليزون انتر لاتوم كلور هذي وهذي والجيومتري لينيير لهنا اوتر اكزومبل عندنا دي ازوت
دي يعني 2 azote symbole هو N donc N2 modèle compact voilà modèle éclaté ظهروا فيه les raisons هنا géométrie modèle éclaté هي linéaire sulfure d'hydrogène sulfure جاي من soufre هاكا S d'hydrogène H2S هنا عندنا الموديل voilà 2 atomes hydrogène ou atomes soufre في الموديل éclaté سمى هنا géométrie plane méthane الميثان هو CH4 CH4 كربون عنا ولا هاكا كربون بالنوار و H4 4 atomes d'hydrogène وهذا الموديل éclaté spatial tétrahydrique عنده فوليوم في الاسباس يعني سباسيال هاكا هنا عنا كلوريور d'hydrogène HCl أتوم Cl بالأخضر وذاك بالأبيض أتوم هيدروجين في الموديل إكلاتي الجيومتري لينيير أمونياك عندنا NH3 N voilà هنا 3 هيدروجين سباسيال بيراميدال كيما بيراميدا وكاش شكل هرم على شكل هرم دي أكسجين O2 يعني 2 atomes d'oxygène والموديل éclaté voilà والجيومتري هي linéaire عنا في التابلو هذه أكثر إيضاحات معناتها عنا الأتوم ليزاتوم اللي في الموليكول اسم الموليكول بالساعة ملول موليكول بعد أتوم دو لا موليكول هنا موديل كيفاش يكون طبعا هنا الموديل كومباكت اللي هما يبداو الاسم في بعضهم يعني لا توميسيتي اش معناتها لا توميسيتي وقلنا من الأول هي النومبر داتوم اللي موجودين في الموليكول الفورمول نكتبو مش متكونة الموليكول شنو لي زاتوم اللي يكونوا الموليكول والأرقام تاعهم يعني كور سامبل و كومبوزي كنا فسرنا من الأول شنو هو الكور سامبل شنو هو الكور كومبوزي نعاودو نرجعو تفكير الكور سامبل كور بيور سامبل اللي فيه دي زاتوم إيدونتيك اللي فيه دي زاتوم ديفيرون هو كور بيور كومبوزي هنا لنا دي هيدروجين 2 atomes d'hydrogène modèle voilà بالابيض l'atome hydrogène 2 يصفي بعضهم l'atomicité 2 قداش من اتوم عنا واحد اثنين نحسبو الرياضم زوز فورمول H2 كور سامبل خاطر عنا كان هيدروجين ايدونتيك زوز هيدروجين هكا هو ديازوت 2 atomes d'azote voilà 2 atomes d'azote atomicité 2 N2 formule et le corps est corps simple. Les atomes sont identiques. Dioxyde de carbone, 2 atomes d'oxygène, voilà les blancs, un atome de carbone, voilà carbone. L'atomicité نجمعو هذا واحد مع اثنين ثلاثة نجمعو هنا قداش من عنا d'atomes 1 2 3 3 et la formule CO2 le corps est composé de les atomes différents dioxygène 2 atomes d'oxygène 2 atomicité et la formule O2 le corps simple les atomes sont identiques méthane 4 atomes d'hydrogène un atome de carbone في بالنوار نحسبو نحنا هنا 4 مع 1 5 هيك الاتوميسيتي 5 اتوم عندنا في المجمل CH4 هي الفورمول et le corps هو composé خاطر les atomes sont différents. نشوفو d'autres exemples de molécules donc trioxyde de soufre شنو فيها المولكول هذه عندنا les atomes هما un atome de soufre et 3 atomes d'oxygène
لهنا فوالا هاكا السوفر اللي بالاصفر et les 3 هذم oxygène l'atomicité نحسبوهم عندنا 1 2 3 4 4 atomes donc l'atomicité est égale à 4 formule هي SO3 الكور لهنا هو كور composé ammoniac un atome d'azote 3 atomes d'hydrogène voilà et le modèle l'azote بالازرق والhydrogène بالابيض l'atomicité 3 plus 1 4 formule هي NH3 الكور لهنا هو كور composé trioxygène ozone 3 atomes d'oxygène voilà هيكم 3 atomes d'oxygène l'atomicité 3 formule O3 le corps simple O un atome d'oxygène 2 atomes d'hydrogène H2O voilà l'atomicité 3 le corps لهنا composé علاش خاطر les atomes sont différents dichlore 2 atomes de chlore voilà l'atomicité 2 et la formule هي Cl2 الكور لهنا كور simple خاطر عنا les atomes sont identiques باهي نشوفوا في التابلو هذا quelques exemples de corps purs donc عندنا chlorure de sodium composition en ion في un ion sodium un ion chlorure عندنا الإيون sodium يتكتب Na+, ion chlorure Cl-, لهنا نلاحظوا اللي عندنا charge positif ولنا charge négatif مع بعضهم يعطيونا NaCl neutre واضح chlorure d'ammonium un ion ammonium et un ion chlorure الفورمول هي NH4Cl شوفوا نحن الإيون أمونيوم كيفاش تكتب هو NH4 والكلوريور هو Cl- قلنا دونك فوالا مع بعضهم باش تجي نوتر تجينا NH4Cl خاطر لنا عندنا une charge positive ولنا une charge négative bicarbonate de sodium 2 ions sodium un ion carbonate علاش خاطر الإيون كربونات هو CO3 2- نشوفوا اللي فيه 2 charge négatif والإيون صوديوم فيه charge واحدة positif Na+. دونك نحنا باش نعدلو الكفة ويكونوا تكون نوتر في الآخر الكور يكون نوتر كيفاش لازم نعملو لهنا تولي عنا حاجتنا ب2 إيون صوديوم نقابلهم ان إيون كربونات دونك تولي عنا Na2 هذه يعني 2 إيون صوديوم CO3 وهكا يكون نوتر يعني 2 Na+ مع CO3 2- يعطيونا Na2CO3 اللي هو بيكربونات دو صوديوم باهي شوفوا لنا في التابلو هذا des ions polyatomiques ion ammonium كنا نشوف فيه قبيل اللي هو NH4+ formule ion carbonate formule هي CO3 2- ion sulfate formule SO4 2- ion hydronium هو H3O+. نعاودو نذكرو الإيون polyatomique هو شنو كنا شفناه هنا يختلف على الموليكول فاش في انه هو انتيتي شيميك الكتريكمون شارجي يعني يكون موجود فيه دي اتوم كيف مربوطين ببعض كيما الموليكول مي الفرق في الموليكول باش تكون عندنا نوتر ويعطونا دي كور بور يا كومبوزي يا سامبل ولهنا في الايون في الايون بولي اتوميك تكون عندنا اون شارج معناتها هذا الكلام هيك في التابلو هذا يعني هاك NH4+, CO3 2- SO4 2- H3O+.